ومن بر الحج كثرة الدعاء فيه، كثرة الذكر لله سبحانه وتعالى، فإن أعظم الحجاج أجرا عند الله سبحانه وتعالى أكثرهم فيه ذكرا لله، أكثرهم فيه ذكرا لله. وأصلا الحج وأعماله المتنوعة إنما شرعت لإقامة الذكر، إقامة ذكر الله سبحانه وتعالى. قال عليه الصلاة والسلام: إنما شرع الطواف بالبيت والسعي بين الصفا والمروة ورمي الجمار لإقامة ذكر الله. وجاء في الحديث أن نبينا صلى الله عليه وسلم سئل: أي الحجاج أعظم أجرا؟ قال: أكثرهم لله ذكرا، أكثرهم لله ذكرا. فمن بر الحج كثرة الذكر فيه، تلاوة للقرآن، تسبيحا وتهليلا وتحميدا وتكبيرا، والإكثار من التلبية: لبيك اللهم لبيك. وكل ذكر من هذه الأذكار يأتي به محققا ما انتظمه من معان ومن إيمان ومن توحيد وإخلاص وتعظيم وتنزيه، يحقق ما انتظمته هذه الأذكار من معاني. فلا إله إلا الله توحيد، والله أكبر تعظيم، وسبحان الله تنزيه، والحمد لله ثناء على الله سبحانه وتعالى، والتلبية توحيد واستجابة لله: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. فيحرص على كثرة الذكر وكثرة الدعاء، ولا سيما في مواطن الإجابة.